السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم عن الانتخابات الرئاسية الأمريكية. سبق أنني وضحت لكم بأنني سوف أتطرق لبرامج وحلقات عن الانتخابات الرئاسية الأمريكية نزولا عن طلب الإخوة الذين هم مهاجرون بالولايات المتحدة، وكذلك الإخوة الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة مستقبلا. هذا بالطبع للتبيان ولكي نوضح مستقبل الانتخابات الرئاسية الأمريكية، لكي نقربكم من الصورة ولكي نعرف من هو الذي هو مستحق لاعتلاء منصب الرئاسة الأمريكية مستقبلا. وأتمنى في حالة أنكم استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أولا نبدأ بالتعريف بمن هو جيمس وولز. بالنسبة لهذا الشخص هو حاكم ولاية مينيسوتا منذ سنة 2019. هو عضو في الحزب العمال المزارعين الديمقراطي، وهو رجل سياسي كان ممثلا لولاية مينيسوتا بالكونغرس الأمريكي، واعتلى العديد من المناصب السياسية كعضو في مجلس النواب الأمريكي، والمولد والجذور بولاية نيبراسكا. وبالنسبة لجيمس وولز هو حاصل على شهادة عليا ماجستير علوم وبكالوريوس علوم. وبالنسبة لهاريس اختارت جيمس وولز أن يكون نائبا لها في حالة فوزها بالرئاسة الأمريكية. وبالنسبة لجيمس هاريس عمره 60 عاما، واختارته هاريس نائبا لها في حالة الفوز لأنها تعرف بأنه الرجل المناسب في المكان المناسب. بالطبع لديه تجربة في مناصب سياسية مهمة بالولايات المتحدة، ووضحناها لكم بأنه كان يشغل مناصب مهمة بالولايات المتحدة الأمريكية، والدليل بأنه هو حاكم ولاية مينيسوتا حاليا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة لكي ننتقل للتعريف بكاميلا هاريس. هي مرشحة عن الحزب الديمقراطي للرئاسة الأمريكية. العمر 60 سنة، المولد بولاية كاليفورنيا، هي من أصول هندية إفريقية. الشواهد المتحصلة عليها جامعية، دكتورة في القانون، بكالوريوس آداب، تقلدت العديد من المناصب السياسية، شغلت في مجال المحاماة، وكاتبة ومدعية، وشغلت العديد من المناصب السياسية كعضو في مجلس الشيوخ الأمريكي، ممثلة لولاية كاليفورنيا، ومدعية عامة لولاية كاليفورنيا، وتقلدت منصب مهم كنائبة للرئيس الحالي جو بايدن منذ سنة 2020، أي عندما اعتلى رئيس جو بايدن قيادة الحكم والرئاسة بالولايات المتحدة. بالطبع هنا كامالا هاريس تقلدت نائبة الرئيس. وهناك السؤال الذي سوف يطرح من طرف الذين هم مهتمون بالشأن السياسي المتعلق بمن سوف يتصدر المرتبة المستحقة للفوز بالرئاسة الأمريكية كعهدة جديدة. هل هاريس هي المناسبة للحكم، أم أنه الحزب الجمهوري بقيادة ترامب هو المستحق للرئاسة الأمريكية؟ للتأكيد هنا الطرف الأول كامالا هاريس يتضح بأنه تستحق الفوز بالرئاسة الأمريكية، هذا كوجهة نظر للعديد من المهاجرين المقيمين بأمريكا، وكذلك هناك رأي للشعب الأمريكي. بالطبع نؤكد ليس كل الشعب الأمريكي يريد هاريس، بل هناك عدد مهم وكبير يريد أن تحكم هاريس الولايات المتحدة، من ضمنهم السود
الذين يتفرعون وينقسمون بولايات مختلفة بالولايات المتحدة الأمريكية. وهناك كذلك نسبة من البيض كذلك لديهم كلمتهم ويريدون أن ينصبوا هاريس لحكم البيت الأبيض مستقبلا. وكذلك هناك جالية مسلمة مهمة من أجناس مختلفة، عربية إفريقية آسيوية، لها رأيها في أن هاريس هي السيدة السياسية المستحقة للفوز بالرئاسة الأمريكية. وإذا أردنا أن نحقق في كفاءة هاريس من جوانب متعددة ومختلفة، فسوف نجد بأنها سياسية بما تحمله الكلمة من معنى. هي سياسية كدرجة أولى، وهذا يتضح لنا بأنها تقلدت العديد من المناصب السياسية الأمريكية، وهذا وضحناه لكم قبل قليل، زائد بأنها نائبة الرئيس الحالي بايدن. ورؤيتها للسياسات الداخلية والخارجية هي عن تجربة تشفع لها لكي تسير منصب نائبة الرئيس الحالي بايدن في كل الأحوال والظروف، لأنه هذا المنصب ليس من السهل أن يتقلده النائب للرئيس، وأكيد إلا في حالة وجد بأنه نائب الرئيس له شهادة عليا متعلقة بالقانون. وبالطبع هاريس لديها دكتوراه في القانون وكذلك بكالوريوس آداب، وشغلت مدعية عامة عن ولاية كاليفورنيا، مما جعلها تكتسب المناصب المهمة السياسية بالولايات المتحدة. وزاد التأكيد في هذا كله كمستحقة ومرشحة عن الحزب الديمقراطي للرئاسة الأمريكية. ونؤكد بأنها تقلدت منصبا مهما منذ سنوات كنائبة للرئيس الحالي جو بايدن عن جدارة واستحقاق، مما جعل الحزب الديمقراطي يثق بها كقيادة للحزب، كمسيرة ومرشحة وممثلة للحزب الديمقراطي لأجل الاعتلاء والفوز بالرئاسة الأمريكية. وهذا يظهر شيئا فشيئا، والمؤشرات هي بارزة وواضحة مرحلة بمرحلة، ولا زال التنافس مستمر ما بين الحزب الديمقراطي بقيادة هاريس والحزب الجمهوري بقيادة ترامب. ونؤكد بأن التحدي الذي تشتغل عليه هاريس مع نائبها تيم وولز هو مستمر. بالطبع هنا نؤكد اختيارها لتيم وولز حاكم ولاية مينيسوتا، نؤكد بأن هاريس اختارته لأنه له تجارب عميقة ومجربة ومدروسة في أرض الواقع. نؤكد على تجربته وكذلك حنكته في تسيير شؤون سياسية بالولايات المتحدة الأمريكية. فوالز كان مسيرا لمسار الشؤون السياسية الأمريكية بالطبع كحاكم لولاية مينيسوتا، كعضو في مجلس النواب الأمريكي، وكذلك كان يمثل ولاية مينيسوتا بالكونغرس الأمريكي. وكما سبق أننا وضحنا بأنه اعتلى الكثير من المناصب السياسية. ويعتبر النائب المختار من طرف هاريس بأنه رجل سياسي تقلد العديد من المناصب السياسية المهمة، من ضمنها ممثلا لولاية مينيسوتا بالكونغرس الأمريكي. وبالطبع هنا مناصب أخرى كان يشغل بها تدخل في صلب الرأي والشأن السياسي. هذا كله استدعى من هاريس أن تقوم باختياره، وهذا رأي صائب يعود لهاريس لأنها رأت بأنه الرجل المناسب في المكان المناسب كنائب لها مستقبلا في حالة الفوز بالمنصب الرئاسي الأمريكي. ونؤكد بأن تيم وولز اعترف بأن هاريس تستحق الفوز بالرئاسة الأمريكية، ويتمنى لكي تفوز بالرئاسة عن حزبهم الديمقراطي. ووضح في خطاباته بأنه مستعد لكي يكمل كل ما نهجته هاريس مع بايدن الذي اقتربت ولايته من نهايتها. وأكد وولز بأن ولايته التي يحكمها حاليا أي ولاية مينيسوتا
بها جالية عربية وجنسيات مختلفة، جلها يعني مسلمة، والعديد من الجالية بولاية مينيسوتا صوتوا باستحسان وحسن ظن على هذا النائب الذي نصب من طرف هاريس قبل فوزها بالرئاسة الأمريكية، وممكن لهذا أن يتحقق واقعا، لأنه لا زالت أشهر مقبلة فيها الأخذ والرد والمنافسة بين الحزبين، الجمهوري بقيادة ترامب والديمقراطي بقيادة كامالا هاريس. وهذا واضح داخل الولايات المتحدة الأمريكية وخارج الولايات المتحدة، وهناك استطلاعات للرأي عبر مواقع التواصل الاجتماعي وكذلك عبر وسائل الإعلام العالمية. ورغم أن الرئيس السابق دونالد ترامب المنافس لهاريس والذي يقود الحزب الجمهوري يصف هاريس ونائبها ببعض الكلمات المضادة التي تدخل في مشاحنات سياسية، فهنا هاريس ونائبها مستمرين لأجل البلوغ إلى البعد الذي ممكن تحقيقه للفوز بالرئاسة الأمريكية كعهدة جديدة للحزب الديمقراطي وكولاية جديدة حكم البيت الأبيض والولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع نؤكد بأن رؤى هاريس مستقبلا لأمريكا فيها الكثير من الأشياء المهمة التي ينتظرها كل من المهاجرين، سواء القدماء والجدد وكذلك الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة، وكذلك ينتظرها الشعب الأمريكي. هنا نؤكد المواطنون الأمريكيون، سواء المهاجرين الذين هم مقيمون منذ فترة طويلة لديهم الجنسية الأمريكية وجواز السفر الأمريكي ويحق لهم التصويت عن الرئيس المناسب لهم، وكذلك الشعب الأمريكي بكل أطيافه وسواء السود والبيض عامة. إذن المحصلة للوعود والأشياء التي تتبع ما بعد في حالة فوز هاريس ستتضح مستقبلا، ولازم على كل من يهمهم الأمر في التصويت عن هاريس أن لا تستبقوا الأحداث، وصناديق الاقتراع هي التي لها الكلمة الأخيرة مستقبلا. بعد أشهر قليلة محسوبة ستظهر النتائج والمستحق للفوز بالرئاسة الأمريكية. ونؤكد بأن الحملة الانتخابية هي مستمرة سريعة المفعول بالولايات الخمسين بأمريكا، والتقدم للرئاسة هو على مصراعيه بين الحزبين الديمقراطي والجمهوري بالولايات المتحدة الأمريكية. ونتمنى صادقين بأن تحكم الولايات المتحدة الأمريكية من طرف الحزب الديمقراطي بقيادة هاريس، وهذا ممكن ليس ببعيد. وإن شاء الله نتمنى من الإخوة الذين هم متابعون للبرنامج الذي أقوم بتنزيله مرة بمرة عن الانتخابات الرئاسية الأمريكية. وبالطبع هنا أؤكد ولا زلت أؤكد، في حالة أنكم كمهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة ولكم الحق في التصويت على الرئيس المناسب لكم إن شاء الله كولاية جديدة، ممكن أن تضعوا تعليق عبر القناة كوجهة النظر. هذا يهمنا، وهذا لصالح الإخوة الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد الرئيس الذي تريدون أن يحكم الولايات المتحدة الأمريكية، هل ترشحون هاريس أم ترشحون ترامب؟ أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع التعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا
تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.